والحمد لله كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد. أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. نعظم هذا اليوم كما أراد الله، ويعلم الله جل في علاه أننا وددنا أن نتقرب إلى الله جل وعلا في هذا اليوم وذبح القرابين قربة لله جل وعلا. وإبنائكم الشهداء تدافع الناس وسعوا بين الصفا والمروة، حرمكم منها هذا العدو المتغطرس، ومع ذلك لا زلتم متشبثون واثقون برب. هذا العيد عاد العيد على غزة، ولا زالت غزة متمسكة واثقة بربها جل وعلا. عاد العيد على أهل غزة، ولا زال أهل غزة محسنون الظن بربهم. عاد العيد على أهل غزة، ولا زال أهل غزة ما فرقوا وما بدلوا وما رضوا بالخنوع.
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. نعم أيها الكرام، عظمه بتعظيمنا لهذا اليوم المبارك الميمون. ذلك أيها الكرام لأننا على هذه الأرض نؤمن أن الملجأ الآمن والوحيد هو الملاذ الآمن ربنا جل وعلا من فوق 7 سماوات. نعم أيها الكرام، ذلك لأن الله جل وعلا يقول ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. من هنا أيها الكرام جئنا لنمر سريعا على تعظيم هذا اليوم المبارك الميمون عملا بقوله جل وعلا ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ولأن تعظيم هذا اليوم أيها الكرام الذي قال في حقه صلى الله عليه وسلم أفضل أيام الدنيا يوم النحر، لأن تعظيمنا لهذا اليوم علامة خير أراده الله جل وعلا بنا، وعلامة ودلالة إيمان بيننا وبينها ظلم الظالمين وغطرسة المتغطرسين اليهود عليهم من الله ما يستحقون. منعوا بعد أن دمروا بلادنا وعاثوا فيها الفساد، أكثروا فيها الفساد، ونسأل الله جل وعلا أن يصب عليهم سوط عذاب إنه لهم وللظالمين بالمرصاد. دمروا بلادنا وعاثوا فيها فسادا، وتسلطوا على الحجر والشجر وعاثوا فيها أنواع الخراب، ومع ذلك أرادوا أن يحاربونا أيضا أيها الكرام بأن يحولوا بيننا وبين شعيرة الله تبارك وتعالى بذبح القرابين لله تبارك وتعالى. ولقد شاهد العالم ظلم هذا العدو الذي تسلط على الحجر والشجر والبشر، الذي جوع هذا القطاع والذي عاث فيه الفساد. شاهد العالم وتخاذل العالم عن نصرة هذه الطائفة المظلومة المقهورة، والعالم أجمع يعلم أننا أصحاب الحق وأن الحق معنا.